اخرى ثانية. ها من المحلات هذه مقهى. ها داروا الصفقة تاعها، ان شاء الله هذه السمانه يديماريوها. هذه عينوا لها الموقع، عندها l'étude تاعها، وانما ما كفاوهاش الغلاف المالي تاعها. هطلت شوية امطار، هاي تبوشات الحالة، وهذه الحالة راهي تكررت قداش من مرة. يعني احنا ماذا بينا ياخذوا هذا الانشغال بعين الاعتبار. كاينه بزاف نقاط مش غير عين باشاغا، كاين قدام بلديه. منا يسربي منا يسربي منا يسربي منا يسربي. هذه لو كان جيت قبيلة ما تقدرش توقف هنا، ما من مستحيل، الطوموبيل ما تعقبش، كاميون ما يعقبش. الواد هذا ما هزش، الواد صغير والماء عطاه ربي. كاين منحدرات وكاين بلايص هابطين وكاين بلايص يسمى طالعين المستوى تاعهم. الماء ما يحكمش كما نقولوا ال niveau تاعو، ولا يطلع حتى يدخل للمنازل القريبة المحاذيه للوادي. لا كيش ما كاين الولي يقدر يعاونهم، ماذا بينا يحلوا لنا المشكل. منين ما تصب الناس تحمد ربي تقول الحمد لله رزقنا ربي، احنا نقولوا يا حفيظ يا سترنا.